بسم الله الرحمن الرحيم. يا جميل يا الله، يا قريب يا الله، يا عجيب يا الله، يا مجيب يا الله، يا رؤوف يا الله، يا معروف يا الله، يا منان يا الله، يا ديان يا الله، يا برهان يا الله، يا سلطان يا الله، يا مستعان يا الله، يا محسن يا الله، يا متعالي يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا حليم يا الله، يا عليم يا الله، يا كريم يا الله، يا جليل يا الله، يا مجيد يا الله، يا حكيم يا الله، يا مقتدر يا الله، يا غفور يا الله، يا غفار يا الله، يا مبدئ يا الله، يا رافع يا الله، يا شكور يا الله، يا خبير يا الله، يا بصير يا الله، يا سميع يا الله، يا أول يا الله، يا آخر يا الله، يا ظاهر يا الله، يا باطن يا الله، يا قدوس يا الله، يا سلام يا الله، يا مهيمن يا الله، يا عزيز يا الله، يا متكبر يا الله، يا خالق يا الله، يا ولي يا الله، يا مصور يا الله، يا جبار يا الله، يا حي يا الله، يا قيوم يا الله، يا قابض يا الله، يا باسط يا الله، يا مذل يا الله، يا قوي يا الله، يا شهيد يا الله، يا معطي يا الله، يا مانع يا الله، يا خافض يا الله، يا رافع يا الله، يا وكيل يا الله، يا كفيل يا الله، يا ذا الجلال والإكرام يا الله، يا رشيد يا الله، يا صبور يا الله، يا فتاح يا الله، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته
وذرياته وعلى عباد الله الصالحين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا جميل يا الله، يا قريب يا الله، يا عجيب يا الله، يا مجيب يا الله، يا رؤوف يا الله، يا معروف يا الله، يا منان يا الله، يا ديان يا الله، يا برهان يا الله، يا سلطان يا الله، يا مستعان يا الله، يا محسن يا الله، يا متعالي يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا حليم يا الله، يا عليم يا الله، يا كريم يا الله، يا جليل يا الله، يا مجيد يا الله، يا حكيم يا الله، يا مقتدر يا الله، يا غفور يا الله، يا غفار يا الله، يا مبدئ يا الله، يا رافع يا الله، يا شكور يا الله، يا خبير يا الله، يا بصير يا الله، يا سميع يا الله، يا أول يا الله، يا آخر يا الله، يا ظاهر يا الله، يا باطن يا الله، يا قدوس يا الله، يا سلام يا الله، يا مهيمن يا الله، يا عزيز يا الله، يا متكبر يا الله، يا خالق يا الله، يا ولي يا الله، يا مصور يا الله، يا جبار يا الله، يا حي يا الله، يا قيوم يا الله، يا قابض يا الله، يا باسط يا الله، يا مذل يا الله، يا قوي يا الله، يا شهيد يا الله، يا معطي يا الله، يا مانع يا الله، يا خافض يا الله، يا رافع يا الله، يا وكيل يا الله، يا كفيل يا الله، يا ذا الجلال والإكرام يا الله، يا رشيد يا الله، يا صبور يا الله، يا فتاح يا الله، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته
أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا جميل يا الله، يا قريب يا الله، يا عجيب يا الله، يا مجيب يا الله، يا رؤوف يا الله، يا معروف يا الله، يا منان يا الله، يا ديان يا الله، يا برهان يا الله، يا سلطان يا الله، يا مستعان يا الله، يا محسن يا الله، يا متعالي يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا حليم يا الله، يا عليم يا الله، يا كريم يا الله، يا جليل يا الله، يا مجيد يا الله، يا حكيم يا الله، يا مقتدر يا الله، يا غفور يا الله، يا غفار يا الله، يا مبدئ يا الله، يا رافع يا الله، يا شكور يا الله، يا خبير يا الله، يا بصير يا الله، يا سميع يا الله، يا أول يا الله، يا آخر يا الله، يا ظاهر يا الله، يا باطن يا الله، يا قدوس يا الله، يا سلام يا الله، يا مهيمن يا الله، يا عزيز يا الله، يا متكبر يا الله، يا خالق يا الله، يا ولي يا الله، يا مصور يا الله، يا جبار يا الله، يا حي يا الله، يا قيوم يا الله، يا قابض يا الله، يا باسط يا الله، يا مذل يا الله، يا قوي يا الله، يا شهيد يا الله، يا معطي يا الله، يا مانع يا الله، يا خافض يا الله، يا رافع يا الله، يا وكيل يا الله، يا كفيل يا الله، يا ذا الجلال والإكرام يا الله، يا رشيد يا الله، يا صبور يا الله، يا فتاح يا الله، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وعلى عباد الله الصالحين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا جميل يا الله، يا قريب يا الله، يا عجيب يا الله، يا مجيب يا الله، يا رؤوف يا الله، يا معروف يا الله، يا منان يا الله، يا ديان يا الله، يا برهان يا الله، يا سلطان يا الله، يا مستعان يا الله، يا محسن يا الله، يا متعالي يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا حليم يا الله، يا عليم يا الله، يا كريم يا الله، يا جليل يا الله، يا مجيد يا الله، يا حكيم يا الله، يا مقتدر يا الله، يا غفور يا الله، يا غفار يا الله، يا مبدئ يا الله، يا رافع يا الله، يا شكور يا الله، يا خبير يا الله، يا بصير يا الله، يا سميع يا الله، يا أول يا الله، يا آخر يا الله، يا ظاهر يا الله، يا باطن يا الله، يا قدوس يا الله، يا سلام يا الله، يا مهيمن يا الله، يا عزيز يا الله، يا متكبر يا الله، يا خالق يا الله، يا ولي يا الله، يا مصور يا الله، يا جبار يا الله، يا حي يا الله، يا قيوم يا الله، يا قابض يا الله، يا باسط يا الله، يا مذل يا الله، يا قوي يا الله، يا شهيد يا الله، يا معطي يا الله، يا مانع يا الله، يا خافض يا الله، يا رافع يا الله، يا وكيل يا الله، يا كفيل يا الله، يا ذا الجلال والإكرام يا الله، يا رشيد يا الله، يا صبور يا الله، يا فتاح يا الله، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وعلى عباد الله الصالحين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا جميل يا الله، يا قريب يا الله، يا عجيب يا الله، يا مجيب يا الله، يا رؤوف يا الله، يا معروف يا الله، يا منان يا الله، يا ديان يا الله، يا برهان يا الله، يا سلطان يا الله، يا مستعان يا الله، يا محسن يا الله، يا متعالي يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا حليم يا الله، يا عليم يا الله، يا كريم يا الله، يا جليل يا الله، يا مجيد يا الله، يا حكيم يا الله، يا مقتدر يا الله، يا غفور يا الله، يا غفار يا الله، يا مبدئ يا الله، يا رافع يا الله، يا شكور يا الله، يا خبير يا الله، يا بصير يا الله، يا سميع يا الله، يا أول يا الله، يا آخر يا الله، يا ظاهر يا الله، يا باطن يا الله، يا قدوس يا الله، يا سلام يا الله، يا مهيمن يا الله، يا عزيز يا الله، يا متكبر يا الله، يا خالق يا الله، يا ولي يا الله، يا مصور يا الله، يا جبار يا الله، يا حي يا الله، يا قيوم يا الله، يا قابض يا الله، يا باسط يا الله، يا مذل يا الله، يا قوي يا الله، يا شهيد يا الله، يا معطي يا الله، يا مانع يا الله، يا خافض يا الله، يا رافع يا الله، يا وكيل يا الله، يا كفيل يا الله، يا ذا الجلال والإكرام يا الله، يا رشيد يا الله،
فتاح يا الله، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وعلى عباد الله الصالحين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا جميل يا الله، يا قريب يا الله، يا عجيب يا الله، يا مجيب يا الله، يا رؤوف يا الله، يا معروف يا الله، يا منان يا الله، يا ديان يا الله، يا برهان يا الله، يا سلطان يا الله، يا مستعان يا الله، يا محسن يا الله، يا متعالي يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا حليم يا الله، يا عليم يا الله، يا كريم يا الله، يا جليل يا الله، يا مجيد يا الله، يا حكيم يا الله، يا مقتدر يا الله، يا غفور يا الله، يا غفار يا الله، يا مبدئ يا الله، يا رافع يا الله، يا شكور يا الله، يا خبير يا الله، يا بصير يا الله، يا سميع يا الله، يا أول يا الله، يا آخر يا الله، يا ظاهر يا الله، يا باطن يا الله، يا قدوس يا الله، يا سلام يا الله، يا مهيمن يا الله، يا عزيز يا الله، يا متكبر يا الله، يا خالق يا الله، يا ولي يا الله، يا مصور يا الله، يا جبار يا الله، يا حي يا الله، يا قيوم يا الله، يا قابض يا الله، يا باسط يا الله، يا مذل يا الله، يا قوي يا الله، يا شهيد يا الله، يا معطي يا الله، يا مانع يا الله، يا خافض يا الله، يا رافع يا الله، يا وكيل يا الله، يا كفيل يا الله، يا ذا الجلال والإكرام يا الله، يا رشيد يا الله، يا صبور يا الله، يا فتاح يا الله.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وعلى عباد الله الصالحين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا جميل يا الله، يا قريب يا الله، يا عجيب يا الله، يا مجيب يا الله، يا رؤوف يا الله، يا معروف يا الله، يا منان يا الله، يا ديان يا الله، يا برهان يا الله، يا سلطان يا الله، يا مستعان يا الله، يا محسن يا الله، يا متعالي يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا حليم يا الله، يا عليم يا الله، يا كريم يا الله، يا جليل يا الله، يا مجيد يا الله، يا حكيم يا الله، يا مقتدر يا الله، يا غفور يا الله، يا غفار يا الله، يا مبدئ يا الله، يا رافع يا الله، يا شكور يا الله، يا خبير يا الله، يا بصير يا الله، يا سميع يا الله، يا أول يا الله، يا آخر يا الله، يا ظاهر يا الله، يا باطن يا الله، يا قدوس يا الله، يا سلام يا الله، يا مهيمن يا الله، يا عزيز يا الله، يا متكبر يا الله، يا خالق يا الله، يا ولي يا الله، يا مصور يا الله، يا جبار يا الله، يا حي يا الله، يا قيوم يا الله، يا قابض يا الله، يا باسط يا الله، يا مذل يا الله، يا قوي يا الله، يا شهيد يا الله، يا معطي يا الله، يا مانع يا الله، يا خافض يا الله، يا رافع يا الله، يا وكيل يا الله، يا كفيل يا الله، يا ذا الجلال والإكرام،
يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله يا فتاح يا الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وعلى عباد الله الصالحين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا جميل يا الله يا قريب يا الله يا عجيب يا الله يا مجيب يا الله يا رؤوف يا الله يا معروف يا الله يا منان يا الله يا ديان يا الله يا برهان يا الله يا سلطان يا الله يا مستعان يا الله يا محسن يا الله يا متعالي يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا حليم يا الله يا عليم يا الله يا كريم يا الله يا جليل يا الله يا مجيد يا الله يا حكيم يا الله يا مقتدر يا الله يا غفور يا الله يا غفار يا الله يا مبدئ يا الله يا رافع يا الله يا شكور يا الله يا خبير يا الله يا بصير يا الله يا سميع يا الله يا أول يا الله يا آخر يا الله يا ظاهر يا الله يا باطن يا الله يا قدوس يا الله يا سلام يا الله يا مهيمن يا الله يا عزيز يا الله يا متكبر يا الله يا خالق يا الله يا ولي يا الله يا مصور يا الله يا جبار يا الله يا حي يا الله يا قيوم يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل يا الله يا قوي يا الله يا شهيد يا الله يا معطي يا الله يا مانع يا الله يا خافض يا الله يا رافع يا الله يا وكيل يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام
والإكرام يا الله. يا رشيد يا الله، يا صبور يا الله، يا فتاح يا الله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وعلى عباد الله الصالحين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم